اللهم إنا نعوذ بك من الزلازل والمحن. اللهم اكفنا شر الزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين. اللهم الطف بإخواننا في تركيا وسوريا. اللهم الطف بإخواننا في تركيا وسوريا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم ضعفهم، اللهم اجبر مصابهم، اللهم احفظهم وعافهم واعف عنهم يا كريم. اللهم احرسنا وإياهم، اللهم احرسنا وإياهم بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، واحفظنا بعزك الذي لا يضام يا ذا الجلال والإكرام.